السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في الفيديو الاول ديال البلاي ليست ديال الالغوريثميك اي بروغراماسيون. غادي نبداو بالاركيتكتور دورديناتور. ان اورديناتور هي واحد لا ماشين اللي كدير لنا دي تريتمون، كتعطيوها دي دوني ولا دي انفورماسيون دونطري، كدير لهم واحد تريتمون اون يوتيليزون لي ميموار، وكتعطينا في الاخر واحد الريزولتا فينال، واحد البرودوي فينال. هاد التريتمون نقدروا نلقاو ثلاثه ديال لي تيب تريتمون. كاين تريتمون مانويل، تريتمون سيمي اوتوماتيك وتريتمون اوتوماتيك. لو تريتمون مانويل هو فاش كيكونوا كاع لي طاش دارهم لتر هيومان. تريتمون سيمي اوتوماتيك كيكونوا دي طاش دارهم لتر هيومان و دي طاش réalisées par les moyens technologiques. اما بالنسبه للتريتمون اوتوماتيك كيكونوا عندنا toutes les tâches sont effectuées uniquement par les moyens technologiques. مزيان. ولكن هاد السيستم انفورماتيك شنو هو؟ هاد السيستم انفورماتيك كنقدروا نقسموه لجوج ديال لي بارتي. عندنا اون بارتي ماتيريال et une partie logicielle. La partie matérielle ou le hardware est constituée de l'unité centrale du traitement et des périphériques d'entrée-sortie. Les périphériques d'entrée-sortie, مثلا الكلافيي، لا سوري، سكانر، هادو دي périphériques d'entrée. مثلا imprimante ou l'écran, ce sont des périphériques de sortie. La partie logicielle هما les programmes qui font fonctionner le système d'exploitation. Par exemple les applications, les jeux vidéo ou là les systèmes d'exploitation. هاد لي ميموار اللي هضرنا عليهم في الاول، كاين دو تيب دو ميموار، كاينه لا رام وكاينه لا روم. لا رام هي tout ce qu'on écrit mais n'est pas enregistré, ou la ROM هي la mémoire morte يعني ce qui est enregistré. la ROM كاين des exemples نقدروا نقولوا عندنا ديسك دور، عندنا اون كلي يو اس بي ولا كارت ميموار، هادو هما لا روم لا ميموار مورت. دابا عندنا مثلا ان بروغرام اللي كيس اكزيكوتا كياخذ لنا دي فيشي من ديسك دور، يعني لا روم لا ميموار مورت، كيحطهم في لا رام، كيدير التريتمون ديالو، موراها كيعاود يونغيستريهم في الديسك دور، كي اونغيستري لي موديفيكاسيون اللي دار عليهم في الديسك دور. دابا بقينا نعرفوا شنو هو ان بروسيسور. ان بروسيسور هو واحد الكومبوزونت الكترونيك اللي كيدير لنا لي زوبيراسيون سور لي سويت بينير. مثلا غنعطيوه مثلا واش كيدير لاديسيون، لا سوستراكسيون، وكيجيري لنا حتى دوطخ بروسيسوس اللي ما نهضروش عليهم في هاد لا بارتي. مزيان. هاد البروسيسور ولا الميكرو بروسيسور كيكونوا فيه ان نومبر انورم ديال لي ترانزستور. هاد لي ترانزستور كيتكاثروا مع مرور الوقت. عندنا لا لوا دو مور اللي كتقول لنا لو نومبر دو ترانزستور دون ان ميكرو بروسيسور سو دوبل تو لي 8 موا، يعني كل 8 شهور لو نومبر ديال لي ترانزستور في ان ميكرو بروسيسور كيدوبل. مزيان. l'information عندنا بزاف ديال لي تيب دانفورماسيون، اما دي شيفر ولا اما يكونوا دي دوني الفا نيميريك، ولا يكونوا دي فوتو ولا دي فيديو ولا دي اوديو اكسيتيرا. هاد لي دوني اللي عندنا كيتكوداو عن طريق دي زونيتي بينير. حقاش لا ماشين شنو كتعرف اما كي عندنا كورون ولا ما عندناش كورون، دا يصدو ولا ما دا يشدو. l'unité de mesure de l'information هي البايت. البايت elle est différent من البيت. البايت بالانجلي، الفرنسي l'équivalent ديالها في الفرنسي هو اوكتي، و ان اوكتي ايكال 8 بيت. مزيان. دابا نشوفو quelques unités. 1 كيلو اوكتي ايكال 1024 اوكتي، ماشي 10 بويسونس 3. 1 ميجا اوكتي هي 1024 كيلو اوكتي. 1 جيجا اوكتي هي 1024 ميجا اوكتي، و 1 تيرا اوكتي هي 1024 جيجا اوكتي. دابا نشرحو شنو هو ان سيستيم d'exploitation. Un système d'exploitation, c'est l'ensemble de programmes permettant la gestion des ressources matérielles. يعني un système d'exploitation هو l'intermédiaire بين les ressources matérielles ou les applications. حنايا كutilisateur كنستعملوا لي سيرفيس اللي كيعطيونا لي زابليكاسيون. بحد ذاتهم
كيستعملوا دي سيرفيس اللي كيعطيهم لنا السيستيم ديكسبلوطاسيون، وهذا السيستيم ديكسبلوطاسيون هو اللي كيجيري لنا لي ريسورس ماتيريال دو فاسون اوبتيمال. شنو هما لي سيرفيس اللي كيعطيهم لنا السيستيم ديكسبلوطاسيون؟ كاين 3 سيرفيس. كاين لا جيستيون دو فيشيي، يعني gérer l'arborescence physique des fichiers et leur position dans la mémoire. La gestion de la mémoire، يعني لا ميموار ديال نفسها تكون مقسمه partagé par plusieurs applications. كل application كتستعمل واحد la partie من la mémoire. Ou la gestion de processus. La gestion de processus، un processus بعدا شنو هو c'est un programme en cours d'exécution. صافي un programme اللي بدينا l'exécution ديالو هو كيتيكزيكوتا كيتسمى un processus. Parmi les systèmes d'exploitation les plus anciens, كنلقاو les Mestos. Les Mestos c'est un système d'exploitation développé par la société Microsoft. غنشوفوا واحد شويه من لي كوموند ديالو، ما عندناش وقت باش نشوفهم كاملين. عندنا لا كوموند دير باش تليستي لنا الكونتوني ديال ان ريبرتوار اللي انا فيه. لا كوموند md pour créer un nouveau répertoire، باش نكري واحد ريبرتوار c'est un dossier باش نكري واحد الدوسي جديد. لا كوموند cd pour changer de répertoire، مثلا انا في واحد الريبرتوار x بغيت نمشي لواحد الريبرتوار y كنستعمل لا كوموند cd. pour effacer un répertoire كنستعمل لا كوموند rd. بالنسبه لي فيشي عندنا لا كوموند type pour lister le contenu d'un fichier، copy pour copier un fichier، ren pour renommer un fichier، del pour supprimer un fichier.